الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا تشد الرحال إلا إلى 3 مساجد: مسجد الحرام والمسجد الأقصى ومسجدي هذا. رئيس الحفل المبجل وأساتذة الأجلاء والزملاء في الفصول، إني أريد أن أتحدث أمامكم في هذه حفلة المباركة الميمونة حول الموضوع: المسجد الأقصى يناديكم. يا إخواني وزملائي، المسجد الأقصى بقعة مباركة، بقعة مشرفة، بقعة منورة، بقعة نيتت بها ذكريات نورانية، بقعة تتعطر منها نفحات إيمانية، نفحات دينية، نفحات ربانية، تتفتح بها الأزهار المتنوعة العطرة من الإيمان واليقين، بقعة مربوط بها تاريخنا المشرف، بقعة أسرى بها حبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم وعرج إلى رفيقه الأعلى، فهناك تكلمه من وراء حجاب وشاهد المناظر الغيبية من الجنة والجحيم. هو المسجد الأقصى الذي بناه نبينا الجليل سليمان عليه السلام لعبادة الله وحده، وهو الكعبة الأولى التي توجه إليها المسلمون في عبادتهم وصلواتهم إلى أمد مديد، حتى أمر نبينا الخاتم بالاستقبال من القبلة التي بناها إبراهيم خليل الله: فول وجهك شطر المسجد الحرام. لكن يا زملائي، هذه البقعة التي احتل عليها الغاشمون الظالمون، احتل عليها الباغون الكافرون، احتل عليها الذين غضب الله عليهم من القردة الخاسئين. يا إخواني، الأرض المقدسة اليوم وبلدها العريق المجيد احتلت عليها إسرائيل غاشمة ظالمة، غاشمة جائرة، وإنها تبذل قصارى جهودها لهدم التقدس من المسجد الأقصى. إنها تدس دسائس عميقة لإعادة الهيكل السليماني، إنها تؤامر مؤامرات خطرة لهدم الكعبة المقدسة الأولى، فتحفر حفرات عميقة حولها لتزلزل أركانها من أصلها. والحكومة الإسرائيلية اللئيمة متأسسة من أول يومها لتحقيق هذا الغرض المشؤوم، إنها بدون مبالاة بالقوانين العالمية والشرائط الدينية والحقوق الإنسانية تسفك دماء الأبرياء الفلسطينيين من الرجال والنساء والشبان والشيوخ والأطفال المعصومين، لتنزع هذه الأرض المقدسة من مواطنيها الحقيقيين وتحل عليها ظلما وجورا، ويكون لها اليسر من القبض على المسجد الأقصى وبناء الهيكل السليماني. يا زملائي، هذا الأمر وهذا التسلط الجابر الجائر هل وقع في ثوان ودقائق؟ وهذا القبض الإسرائيلي هل حدث في لحظات ولمحات؟ لا لهذا التسلط الغاشم تاريخ طويل، والمؤامرات اليهودية العالمية تعمل له من أمد مديد. والحكومات المسلمة وحكماؤها وكبراؤها غافلون كل الغفل، نائمون تمام النوم، معرضون عن الأخطار العظيمة التي تحدق بهم وشعائرهم، حتى تمهدت الطرق وتيسر الغصب لليهود على الأرض المقدسة ومسجدها الأقصى. فهذه البقعة المباركة التي بناها سليمان عليه السلام وحرسها الخلفاء والقوادون للمسلمين في أزمنتهم المختلفة،
وحررها من الأيدي الغاشمة مثل عمر بن الخطاب رضي الله عنه والقائد الغيور صلاح الدين الأيوبي، تحولت إلى الأيدي الخبيثة اليهودية الخسيسة مرة أخرى، فهي تعكف الآن على هتك عرضه وهدم بنائه عملا بخباثتها التاريخية المعروفة المشهورة التي ناداهم بها القرآن فقال: كونوا قردة خاسئين. فيا إخواني، مسجد الأقصى وأرضه المقدسة تناديكم بأرفع صوتها بل بأجهر صوتها، فيقول: أين العلماء الغيورون؟ أين الشبان المسلمون؟ أين حارس الحرم المقدس؟ أين الأصحاب المحمديون؟ أين متبعو صلاح الدين الأيوبي الذين جاهدوا مجاهدة عظيمة، الذين ضحوا نفوسهم الغالية، الذين يتموا أولادهم وأرملوا نساءهم، الذين ثبتوا ولم يتزلزلوا، الذين تحرروا عن المادية وبلائها وزخارفها وخداعها ولم يتأثروا بزينتها وبريقها، الذين ولدوا لمقصد عظيم وهدف نبيل، وهو إعلاء كلمة الله شرقا وغربا ونشر الدين من أقصى العالم إلى الأقصى. يا إخواني، أنتم أخلاف هذه الجماعة الباهرة، وأنتم وارث الأصلاف الغيورين الذين أقض مضاجعهم وهم الشريعة وشعائرها، فكيف تشاهدون بهذه الإهانات بأعين رؤوسكم وتناموا نوما سباتا، نوما عميقا، ولا تتدفق فيكم الحماسة والغيرة؟ يا إخواني، هكذا تنامون وتساكلون، هكذا تغافلون وتعارضون، فيمكن أن يهلجمكم العدو اتباعا ومسلسلا بلادكم الإسلامية واحدة بعد واحدة ونوبة بعد نوبة. يا أيها الملوك والرؤساء للعالم الإسلامي، قوموا من صباتكم العميق واتركوا مصالحكم الذاتية والسياسية ورابطوا ثغوركم وشعائركم، وإلا يتسرب عدوكم واليغيظ في صفوفكم ولا يمكن لكم الإخراج أبدا. كما كان القبض اليوم على المسجد الأقصى وأنتم ترون حسرة وندامة. وفي الأخير ندعو الله أن يوفقنا للمقابلة العظيمة والجهاد في سبيله لتعلو كلمته على المعمورة كلها ونسعد في الدارين. أكتفي بهذه الكلمات وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.